جحا والبطة. أهدى فلاح إلى جحا بطة، فشكره جحا على هديته. وذات يوم زاره الفلاح، فأحسن جحا استقباله، وقدم له طعاما وشرابا. وبعد بضعة أيام جاءه جماعة من الفلاحين وقالوا له: نحن جيران صاحب البطة. فرحب بهم كما رحب بالزائر الأول، وقدم لهم طعاما وشرابا. وفي المرة الثالثة زاره جماعة آخرون وقالوا له: نحن جيران صاحب البطة. فغضب جحا وأحضر لهم خبزا في ماء وقال: تفضلوا. فسألوه: ما هذا يا جحا؟ فقال لهم: هذا مرق البطة يا جيران صاحب البطة.